شهايدة تطلع السح مشاق مشاق. لا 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 عندك هذه الأوكايمدن بعد عناء طويل ومشقة. إلى المشقة الصراحة. أنا دابا في أوكايمدن، جينا أوكايمدن. هو ركبه طالع شحيدة صاحبي تطلع شحيدة تطلع السح مشاق مشاق. عندك هذا مشاكي. برافو اسرع برافو. شنو هذا شنو هذا؟ سمعنا أجواء رائعة رائعة في أوكايمدن. الدنيا خاوية اليوم اثنين، الله على الدنيا خاوية مكاينش بنادم بزاف، مكاينش بنادم بزاف. البارح لحد ما جيت ولكن قالوا لي الدنيا كانت عامرة، كتعمر الويكاند هنا السبت والحد مع العطلة. اليوم اثنين كلشي خوا، كلشي مشى بحالو. هاي كاين المناظر زوينة الصراحة، حتى البرد ما كاينش بزاف. انت الهي مزيانه. عندك شدي راسك شد يلا شد خاصك دابا نهز معاك ياك نهز لك اسراء واقع.
كاين وين محمود؟ مشى. لا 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 اخر طايحه. سي شو السحاب الفوق ناضي. هاد الجبل زوين، الجبل هذا والله شو واعر. الجبل واعر الصراحة. صاحبي بارك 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 عليك. والله تاكلنا ويشين يلا. ما وصلناش الكازا هذا. اييه يلا. الله يحفظك. الله يعاون الله يعاونكم الخير. وهذا ياك. صافي دابا غنحيدو الماتريال ديال مواليه باش نمشيو نركبو في الطونوبيل نمشيو بحال هكا. عرفتنا إشراك بيه بس عطيها وقعدت معاه هو جاي وقع هو هو ياك ما عرفتش.